فراري كاليفورنيا. صراحة بفضل هيدي الكورفت. جينا على ال Forum de Beyrouth. شوفوا السيارات اللي بوجهي، كورفت C7، كورفت C7. كثير عجقة، مش عم بعرف شو بدي صور، بس عم صور اللي عم شوفه. يعني هيدي النيسان GTR. من فراري ولامبورجيني لتويوتا GT 86. خيلك شو حلوة. طيب تويوتا. كتير حلوة. تويوتا ولا نيسان؟ تويوتا. تويوتا يا جحشي. شو اجت أول مرة بصور ماكلارين، أول مرة بركز على ماكلارين صراحة. حلو الماكلارين. أول مرة بتركز على ماكلارين؟ بيقولوا انه مش reliable، بيعملوا كتير مشاكل، وحتى ال interior اذا بتطلعي بال interior من جوا هيدا بس تمسكيه بيفسخ، بينكسر دغري مثل البلاستيك. بدك تجربي؟ معك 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 برغي تبع السيارة تبع الجانت، انت بدك تجربي؟ بدي جرب. Are you retarded؟ شوفوا على استون مارتن Vantage، بس في عالم يعني sorry، في عالم كثير. صوت ال V8 طرب بجنن، ما شاء الله شو حلو. هيدي ال Vantage، وطبعا عندكم البورشا GT3 Turbo S، I guess هيدي Turbo S. فيراري سكوديريا، هيدي من اجمل الفراريات اللي ممكن تطلعها شركة فراري صراحة، كثير كلاسيك وكثير حلوة. هاي بورشا، I think هيدي تيربو، اي تيربو، هيدي تيربو القديمة. هيدي اودي R8 quattro V10. يا الطرب. بورشا GT3. هيدي Weissach package I guess. وطبعا اللامبورجيني موتسيرلاغو SV I guess، لا مش SV. Wow ما شاء الله، matte black. مش عالي صوتك. عارف يا جماعة انه الفيديو شوي هيك غريب، ما بعرف شو عم بعمل فيه، بس عم حاول اصور لكم قد ما في سيارات، ومش عم بقدر ابعد عن هيدي اللامبورجيني موسيرلاغو الموجودة هون. Wow bro، انا وقاعد بطولة، انا وقاعد بطول السيارة، يعني literally ابشع فراري بتاريخ شركة الفراري، فراري كاليفورنيا، ما بعرف شو اسمها، كتير بشعة خيي. يعني صح هيدي الفراري بشعة، بس انه ركزوا لي على ال rims، لكل جنوطة كيف ملونين. بس شو برأيكم؟ هل بتحبوا هالفراري ولا لا؟ أنا برأيي بشعة صراحة، يعني صراحة بفضل هيدي الكورفت على هيديك الفراري. يعني بتطلعوا هيديك الفراري فراري، بس هيدي الكورفت أجمل بكتير، والله أجمل. يلا ليكو ال GTR هونيك عم تمرم مع البورش، مع اجمل السيارات ومع اجمل content السيارات. ويا ريت قدرت اصور اكثر من هيك، بس انه عم حاول قد ما في اصور لكم اشياء. ليكل ال carbon brakes، carbon discs. هيدي النيسان GTR، اسم الله، ال black، ال black on black. فتنا على ال Forum de Beyrouth، هسه بطلت سيارات، صارت vlog عادي يعني. بس بدي فرجيكم، قلت فرجيكم هون شو عم بيصير. هيدا روبرتو كارلوس، روبرتو كارلوس بلبنان. لاي. عن جد. قلت انا اعمل لكم مفاجأة حلوة. خصم. خسرت ولا ربحت؟ خسرت ولا ربحت؟ ربحت؟ عبول مش هيربح ضدك، ها؟ عن جد؟ خلصت خلصت. خلاص؟ خلص. ليكو مشهور، اسم الله، مشهور كثير مشهور. لا هيك بنخلص ال vlog مع شوية calisthenics. شوفوا شو cool. Crazy crazy. ما بحس حاعمل هيك شيء بحياتي. وهون شوي بقى نفرجيكم الجيش اللبناني. اعملي تحية للجيش، برافو. شو عم تعملي؟ شو weird، يا لطيف، شو قوي. ايه وليه؟ رايحين على السيارة، صفين كتير بعيد و ما نقطع هاي الاوتوستراد هلا، بس في شبك كتير سريع. لك وين يا عم؟ خليكي وراي اهم شيء. وهون خلص ال vlog. حننهي لكم اياها مع لامبورجيني اوروس. في بورش هونيك، ما بعرف. على فكرة. هاي لامبورجيني اوروس 5 5 5 5 5. عم بتقلي لينو لواحد مشهور، ما بعرف. هيدا اللي طلع معه هيك تبع الحريري. وهذا الفيديو اليوم. Bye. Subscribe.